عاتب مرة والتانية، وادي اللي قدامك فرصة والتمس له أي عذر، ولو كررها قول له مع ألف سلامة. واللي يحط بينك وبينه حاجز حط انت مليون حاجز، واللي مصمم انه يخسرك برغم انك كنت باقي عليه ساعده وما تندمش. واللي دايما بتسأل عنه وعن أحواله وهو ولا حطك في باله عرفه انك هتبتدي تبعد، وابعد وما تترددش. وده كله مش معناه اننا بنبيع بالساهل او ملناش عزيز ولا غالي، لا والله خالص. ومن هنا ورايح خلاص اللي مش هيبقى علينا مش هنبقى عليه، واللي عاوز يخسرنا هنفتح له الباب وهنقول له اتفضل، ومفيش وقت هنضيعه مع ناس ما تستاهلش.